اوكي لكن يوم 6 بلس ده. اوكي خلاص هذا كفي. سيم ثاني. اوكي ما في صوت لكن يوم. الو. يلا اوكي. مين سلطان جاء؟ ها؟ يلا سلطان. كذا. How much this one? 1729. الحمد لله يوم اجا اخذ زبون من جد. طلعوها الحين يطلعونها كلها. Nobody touch any bag, okay? كيس شوفوا الكيس. قلت لكم عيب عليكم ما في صوت. حرام. سكر والله. Stop the video.